إذا بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الدرس الأول في الدورة الثانية هو الجهاز العصبي. إذا خلال التمهيد سوف نتخيل مثلا أنه شخص لا يستطيع الإبصار، إذا شخص مصاب مثلا بالعمى ولا يستطيع الإبصار، أو شخص لا يستطيع السماع، وهذا الشخص وضعناه في واحد المكان مزدحم. إذا خدينا واحد الشخص اللي هو أعمى درنا مثلا في واحد الشارع اللي هو مزدحم. إذا في نظركم واش هذا الشخص غادي يكون عنده القدرة على أنه يكون متواصل مع الوسط الخارجي؟ إذا كتلاحظوا بأنه إذا تخيلت راسك أنت أنه غير في واحد الشارع وغمضنا لك العينين ديالك، فصعب أنه يكون هناك تواصل مع العالم الخارجي، وبالتالي ما غاديش تكون على دراية بما يحدث في الوسط الذي يحيط به. إذا كتلاحظوا معي أن هناك جسم الإنسان كيتميز مجموعة أو عنده مجموعة من الحواس، عنده مجموعة من الأشياء اللي كتمكن وكتخليه في تواصل مع العالم الخارجي. بطبيعة الحال هذا التواصل تيخلينا أو تيمكننا من التقاط مجموعة من المعلومات من الوسط الخارجي وحتى من الوسط الداخلي. هذه المعلومات بطبيعة الحال اللي كتخلينا نتأقلموا وندمجوا مع الوسط ديالنا. إذا كيبقى التساؤل المطروح هو شنو هو الجهاز الموجود في جسم الإنسان واللي مسؤول عن التقاط هذه المعلومات ومسؤول على أنه يخلي الجسم ديالنا في تواصل وتأقلم مع الوسط الخارجي ديالو. إذا بطبيعة الحال الجواب هو معروف، هو الجهاز العصبي. إذا فالجهاز العصبي هو جهاز كيتكون من مجموعة من الأعضاء اللي كتقوم بمجموعة من الأنشطة العصبية، والأنشطة العصبية التي يقوم بها الجهاز العصبي تم تحديدها في 3 أنشطة عصبية. النشاط العصبي الأول هو الحركات الإرادية، النشاط العصبي الثاني هو الحساسية الشعورية، ثم النشاط العصبي الثالث هما الحركات اللا إرادية. إذا خلال هذه التساؤلات المطروحة هنا غادي نحاولوا نتعرفوا شنو هي الحساسية الشعورية، كيفاش كيتدخل الجهاز العصبي في القيام بهذا النشاط العصبي. غادي نتعرفوا على الحركات الإرادية، شنو هي الأعضاء وكيفاش كيقوم الجهاز العصبي بهذا النشاط العصبي. نفس السؤال بطبيعة الحال غادي نطرحوه بالنسبة لما يسمى بالحركات اللا إرادية أو الانعكاس الشوكي. لكن قبل أن نتعرف هذه الأنشطة العصبية ما فيها بأس أنه نتعرفوا شنو هما الأعضاء ديال الجهاز العصبي. إذا المحور الأول ديالنا غادي نحاول نتعرفوا فيه على أعضاء أو أعضاء الجهاز العصبي. بطبيعة الحال في النشاط الأول أتعرف أعضاء الجهاز العصبي. إذا باش نتعرفوا على أعضاء الجهاز العصبي غادي نحاولوا نقوموا بدراسة مجموعة من الوثائق ونقوموا بإنجاز النشاط الأول كما هو موضح في هذه الوثيقة. عندنا مجموعة من الوثائق. الوثيقة واحد هي رسم تخطيطي لمكونات الجهاز العصبي، ثم هذه الوثيقة اللي كتمثل صورة للملاحظة الخارجية للدماغ. إذا نقرأ النشاط. إذا يتكون الجهاز العصبي من أولا نجد الدماغ، ثم النخاع الشوكي، ثم نجد الأعصاب. إذا كتلاحظوا معايا الجهاز العصبي كيتكون من 3 ديال العناصر. العنصر الأول هو الدماغ، بطبيعة الحال الدماغ الموجود على مستوى رأس الإنسان. الدماغ متصل مع واحد الحبل شوكي اللي كنسموه النخاع الشوكي أو السيساء، وهذا السيساء أو هذا النخاع الشوكي تتفرع منه مجموعة من الأعصاب. إذا جميع الأعصاب المتصلة مع هذا النخاع الشوكي تسمى بالأعصاب السيسائية. إذا أولا الدماغ، إذا جينا نشوفوا الدماغ تلقاو بأنه الدماغ هو أيضا بدوره يتكون من 3 ديال العناصر. يتكون من المخ، يتكون من المخيخ، ويتكون من البصلة السيسائية. هذو هما المكونات ديال الجهاز العصبي. 3 ديال المكونات: الدماغ يتكون من المخ، مخيخ، بصلة سيسائية، النخاع الشوكي وهو حبل شوكي متصل مع المخ، ثم مجموعة من الأعصاب التي تتفرع من النخاع الشوكي. إذا السؤال الأول: ضع أمام كل رقم في وثيقة واحد الاسم المناسب.
إذا لجينا للوثيقة 1 الرقم 1 كما كتلاحظوا معايا غادي نحاول نكتبوا مثلا دماغ. رقم 2 يشير إلى هذه العناصر أو عنصر من هذه العناصر اللي ممكن نسموه عصب سيسائي. رقم 3 يشير إلى النخاع الشوكي. وهذا الرقم 4 هو أيضا يشير إلى عصب سيسائي، ولكن هذا العصب السيسائي أو هذا العصبين السيسائيين متصلين مع الأطراف الخلفية عند الإنسان. إذا كتلاحظ معايا هذا العصب السيسائي اللي كيمتد من النخاع الشوكي على مستوى هذا الطرف الخلفي، وأيضا هذا النخاع أو هذا العصب السيسائي اللي ممتد عبر هذا الطرف الآخر. هذا العصبين نطلق عليهما اسم العصبين الوركيين. إذا هذا عصب وركي وهذا عصب وركي. هي بطبيعة الحال هي أعصاب سيسائية، لكن بما أنها توجد على مستوى الأطراف أو توجد على مستوى الورك، لذلك نطلق عليها اسم العصب أو الأعصاب الوركية. إذا نمشي للسؤال الثاني. إذا تبين الوثيقة 2 بطبيعة الحال ألف وباء مقطع عرضي على مستوى المخ. إذا نحن الآن تعرفنا أنه الجهاز العصبي كيتكون من 3 ديال العناصر، ما فيها باس نمشيو نقوموا بالدراسة ديال العنصر الأول. إذا قلنا العنصر الأول هو الدماغ، وتبين لنا بأن الدماغ كيتكون من المخ، مخيخ وبصلة سيسائية. الدراسة ديالنا الآن غادي تقتصر بالضبط على المخ. بغينا نتعرفوا على المخ والمكونات ديال المخ، لذلك غادي نقوموا بدراسة الوثيقة 2 وألف وباء. إذا الوثيقة 2 كتمثل مقطع عرضي على مستوى المخ، والمطلوب من السؤال هو من خلال ملاحظة هذه الوثيقة غادي نحدد من ماذا يتكون المخ. إذا كما كتلاحظوا معايا هنا الوثيقة ألف، إذا عندنا رسم تخطيطي جانبي بطبيعة الحال للدماغ يوضح لنا الجزء الأكبر من الدماغ اللي كنسموه المخ، بطبيعة الحال المخيخ، ثم هذا العنصر اللي كنسموه البصلة السيسائية. إذا غادي نحاولوا نقوم بإنجاز واحد المقطع عرضي، نقوم بإنجاز واحد المقطع عرضي على مستوى هذه المنطقة. إذا غادي نحاولوا نشوفوا واحد الشريط تفاعلي اللي كيوضح هاد المعطيات ديال هذه الوثيقة. إذا الشريط التفاعلي هو هذا. إذا غادي نحاولوا إنجاز واحد المقطع. إذا المقطع أو هنا الوثيقة كتوضح لنا بعض المناطق من الدماغ. إذا الآن المقطع، إذا كما تلاحظوا معايا بعد إنجازنا لهذا المقطع ننجز المقطع فنلاحظ عرضيا. إذا نلاحظ عرضيا الدماغ. إذا غادي نقطعوا ونشوفوا عرضيا. إذا هذه ملاحظة اللي هي جانبية، من بعد ما نقطعوا غادي نشوفوا عرضيا. إذا ملي كندوروا الدماغ وكنشوفوا أو المخ بالضبط وكنشوفوا عرضيا تلاحظوا هذه الملاحظة الموضحة. إذا أول حاجة كتثير الانتباه ديالنا هو أنه كنلاحظوا بأنه المخ كيتكون من جوج ديال المواد الألوان ديالها مختلفة. إذا هذه المادة اللي عندها واحد اللون اللي هو مغلق، وهذه المادة الموجود في الداخل اللي عندها واحد اللون اللي هو فاتح. إذا هذه المادة الخارجية التي تحيط بالمخ وتشكل ما يسمى بقشرة المخ. إذا هذه المادة نطلق عليها اسم المادة الرمادية، بينما هذه المادة الموجودة في الوسط نطلق عليها اسم المادة البيضاء. إذا لاحظوا معي هنا في النشاط. إذا هذه المادة الخارجية نسموها مادة اللي هي مادة رمادية، ثم هذه المادة الموجودة في الداخل تسمى بالمادة البيضاء. إذا كجواب للسؤال ديالنا غادي نقولوا يتكون المخ من مادة رمادية تحيط بالمادة البيضاء. إذا هذه المادة الرمادية اللي جينا نشوفوها غنلقاوها هي التي تحيط بالمخ من على برا، وكتشكل لي أيضا ما يسمى بالقشرة المخية. إذا المادة الرمادية تشكل ما يسمى بالقشرة المخية، والمادة البيضاء هي اللب ديال المخ. إذا يتكون المخ من مادة رمادية تحيط، وركزوا على هذا المصطلح، تحيط بالمادة البيضاء. إذا هنا المادة الرمادية هي التي تحيط بالمادة البيضاء. بطبيعة الحال هنا يأتي واحد التساؤل، وهو لماذا أو ما هو الفرق بين المادتين؟ لماذا هذه المادة نسميها المادة الرمادية وعلاش هذه مادة بيضاء؟
أول جواب غادي يكون السؤال هو اختلاف المكونات. إذا أكيد مادام أن المادتين مختلفتين هذا كيعني بأن المكونات ديال المادتين فهي مختلفة. إذا غادي نحاول ناخذ واحد الجزء أو واحد المقطع من هاد المنطقتين ونكبروهم نشوفوهم بواسطة المجهر، فسوف نحصل على الملاحظة التالية. إذا عندما نقوم بتكبير هذه المنطقة، نلاحظ معايا هنا نكبر هذه المنطقة، نلاحظ بواسطة المجهر فنجد مجموعة من العناصر. إذا هذه العناصر كما كتلاحظوا معايا عند تكبير المادة الرمادية نجد هذه العناصر، وعند تكبير المادة البيضاء نجد هذه العناصر. إذا أول ملاحظة نشوفوا بأنه العناصر الموجودة في المادة الرمادية هي امتداد العناصر الموجودة، أو العناصر الموجودة في المادة البيضاء هي امتداد للعناصر الموجودة في المادة الرمادية. هذه العناصر الموجودة في المادة الرمادية كنسموها الأجسام الخلوية، وهذه الامتدادات ديالها اللي كنسموهم المحورات. إذا السؤال 3 من خلال الوثيقة 2 جيم حدد بماذا تتميز المادتين المكونتين للمخ. إذا الجواب ديالنا غادي نقولوا تتميز المادة الرمادية بكونها تحتوي على أجسام خلوية أو عناصر تسمى الأجسام الخلوية، وتتميز المادة البيضاء بكونها تحتوي على المحورات. إذا المادة البيضاء هي مادة بيضاء لأنها تحتوي على مجموعة من المحورات، والمادة الرمادية تسمى بالمادة الرمادية لأنها تحتوي على مجموعة من الأجسام المركزية. إذا التكتل ديال هذه الأجسام المركزية ديال هذه الأجسام النقطية كيعطينا هذا اللون الرمادي. إذا عندما نلاحظ المخ كنلقاو كيتكون من جوج ديال المواد، هذا هو المهم، مادة رمادية مادة بيضاء. المادة الرمادية كتكون من أجسام خلوية، والمادة البيضاء كتكون من عناصر تسمى بالمحور. هنا تيجي واحد التساؤل مهم، ما هي هذه الأجسام الخلوية وما هي هذه المحورات؟ شنو هما هذه العناصر؟ إذا باش نتعرفوا أكثر على هذه العناصر غادي نحاولوا ننجزوا هذا النشاط. إذا للتعرف أكثر على العناصر المكونة لبنية المخ نلاحظ الوثيقة 3 والتي تمثل رسم تخطيطي لبنية مجهرية تسمى العصبون. إذا غادي نحاولوا نشوفوا هذا العنصر هو عبارة عن بنية مجهرية. إذا خدينا المخ بصفة عامة، لقينا أن البنية المجهرية ديالته مناش مكون، هو مكون من هذه العناصر اللي كنسموها بالعصبون. إذا أول ملاحظة أو أول سؤال، من خلال دراستك لمكونات العصبون ماذا تستنتج بخصوص هذه البنية؟ جينا نشوفوا هذا العصبون أو المكونات ديال هذا العصبون. كيتبين لنا بأنه كيتكون من 3 ديال الأجزاء. الجزء الأول هو هذا اللي كنسموه الجسم الخلوي، الجزء الثاني هو اللي كيمتد من هذه المنطقة إلى هذه المنطقة واللي كنسموه المحورة، والجزء الثالث اللي هو هذا واللي كنسموه بالتشجر النهائي اللي هو عبارة عن مجموعة من التفرعات. نرجعوا هذا الجسم الخلوي اللي جيتو تشوفوه غتلقاو أنه كيتكون النواة كيتكون من سيتوبلازم وكيتكون من غشاء سيتوبلازمي بالإضافة إلى مجموعة من التفرعات. أول ملاحظة أو أول حاجة خصها دير الانتباه ديالنا هو أنه هذا العنصر اللي سميناه العصبون هو فيه نواة كيحتوي على سيتوبلازم وكيحتوي على غشاء سيتوبلازم. إذا شنو هي البنية اللي سبق لنا ودرسناها وكتحتوي على 3 المكونات؟ أكيد هي الخلية. إذا الخلية هي العنصر الطبيعي اللي كيحتوي على نواة سيتوبلازم وغشاء سيتوبلازم، وهذا الشيء كيخلينا نستنتجوا بأنه هذا العصبون اللي كيتكون منه أو اللي كيكون في أو اللي كاين أو اللي كيكون ليا المخ هو عبارة ما هو إلا عبارة عن خلية. إذا هذا العصبون هو عبارة عن خلية، والمخ مكون من الملايين من هذه البنيات ومن هذه الخلايا. هذه الخلايا كتكون من تقريبا 3 ديال الأجزاء، أهمها الجسم الخلوي والمحور. أين نجد هذا الجسم الخلوي؟ إذا هذا الجسم الخلوي أو الأجسام الخلوية نجدها متمركزة على مستوى هذه القشرة المخية. إذا كتكون هنا متمركزة، وهذا الامتداد ديالها
أو هذه الامتدادات ديالها كتكون إلى الداخل، وبالتالي التراكم ديال هذه الأجسام الخلوية بزاف ديال العصبونات، عصبون حدا عصبون حدا عصبون، الأجسام المركزية ديالهم اللي كيتجمعوا كيعطوني واحد اللون اللي هو لون رمادي. وهذه المحورات غادي يكونوا بهذا الشكل، محور حدا محور حدا محور حدا محور. إذا هذا العدد والتمركز ديال هذه المحورات في هذه المنطقة غادي يعطيني ما يسمى بالمادة الرمادية. إذا إلا جينا نشوفوا واش مكون المخ، غادي نلقاو أن المخ مكون فقط من هذه البنيات، هذه البنيات وحده حدا وحده حدا وحده حدا وحده حدا وحده، الملايين من هذه البنيات مصافين كيشكلوا لي المادة الرمادية والمادة البيضاء، وبالتالي كيشكلوا لي المخ. هذا الشيء كيخلينا نستنتجوا بأنه هذه الخلية أو هذا العصبون، وكنسموها أيضا العصبة، هي الوحدة التركيبية، الوحدة البنيوية، أو كنقولوا أيضا الوحدة الوظيفية، الوحدة الوظيفية للجهاز أو للجهاز العصبي بصفة عامة، إذن للنسيج العصبي. إذن هذه الخلية أو هذا العصبون هي الوحدة البنيوية، الوحدة التركيبية، والوحدة الوظيفية للنسيج العصبي. إذا هذا الشيء يمكن لنا ناخذوه في الاستنتاج التالي. إذا الاستنتاج نستنتج أن الجهاز العصبي يتكون من المخيخ، البصلة، السيسائية. أو أعتذر، نستنتج أن الجهاز العصبي يتكون من الدماغ، إذا الدماغ والنخاع الشوكي والأعصاب. إذن والدماغ هو أيضا كيتكون من مخ ومخيخ وبصلة سيسائية. إذن يتكون المخ من مادة رمادية تحيط بمادة بيضاء. إذا شي تعرفنا المادة رمادية تحيط بمادة بيضاء، والمادة الرمادية اللي هي القشرة المخية. المادة الرمادية تتكون من أجسام خلوية كنسموها أيضا أجسام مركزية، والمادة البيضاء تتكون من محور. تعتبر الخلية العصبية كنسموها الخلية العصبية، كنسموها العصبون، كنسموها العصبة. إذا هذه الخلية العصبية نعتبرها الوحدة التركيبية والوظيفية والبنيوية للنسيج العصبي. إذا أهم حاجة خاص التلميذ يتعرف عليها هنا هو أنه يعرف يرسم لنا هذه الخلية العصبية. إذا التقويم هو أنجز رسم تخطيطي للعصبون موضحا العناصر المكونة له. إذا أول حاجة غادي نرسموها هي بطبيعة الحال الجسم المركزي. إذا نرسمو ما يسمى بالجسم المركزي. إذا هذا الجسم المركزي متصل مع واحد التفرعات. إذا هناك مجموعة من التفرعات اللي هي تفرعات سيتوبلازمية. إذا نحاول نرسم بعض هذه التفرعات. إذا بالإضافة إلى هذه التفرعات نجد واحد التفرع كبير. إذا نجد تفرع كبير اللي كنسموه المحور. إذا هذا التفرع اللي سميتو المحورة ممكن نرسمو بأي شكل من الأشكال. إذا كتلاحظوا معنا المحورة، إذا عندنا الجسم المركزي، عندنا المحورة، والمحورة اللي تنتهي ما يسمى بالتشجر النهائي. إذا أمر بسيط جدا كنحاول نرسمو تشجر كما هو ممثل أو كما كنحاول نرسم أنا هنا في هذه الوثيقة. يعني دائما في الرسم التخطيطي حنا كنحترمو مجموعة من الشروط ومجموعة من المعايير ديال الرسم بطبيعة الحال اللي غادي يكون الأستاذ دارها معنا في القسم، واللي من المفروض أننا نحترموه. إذا نرجعو للجسم المركزي اللي كيحتوي بطبيعة الحال على
واحد النواة. إذا عندنا الجسم المركزي اللي فيه نواة، مجموعة من التفرعات السيتوبلازمية. ما ننسوش نوضعوا الأسماء. إذا عندنا نواة، سيتوبلازم، غشاء سيتوبلازمي، تفرعات سيتوبلازمية. عندنا هنا واحد المحورة. عندنا في النهاية واحد التشجر النهائي. إذا من المفروض على كل تلميذ أنه يستطيع أنه يرسم لنا واحد الخلية عصبية بحال بسيطة جدا. إذن هذا هو كل ما يتعلق بالفقرة الأولى من هذا الدرس. إذا نلتقي مع الفقرة الثانية إن شاء الله تعالى في شريط آخر لكي لا أطيل عليكم خلال هذا الشريط. وشكرا.